بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمة لشهيد فلسطين القائد الزعيم أبو عمار، التحية للرئيس أبو مازن الذي باسمه نفتتح هذا النشاط اليوم، الشكر والتقدير لمؤسسة ياسر عرفات على كل الجهد الذي تقوم به من أجل أن تبقى فلسطين في قلب كل فلسطيني وفي قلب كل عربي وفي قلب كل إنسان شريف وحر في هذا العالم. التحية لك يا أختي أم جهاد، التحية لإخواني أعضاء اللجنة المركزية والحاضرين من هذه الكوادر الحركية والأمنية والبدنية. باسمكم جميعا نفتتح هذا المشهد الذي يحاكي هذا العدوان المستمر على أرضنا، والذي يبين بشاعة الاستيطان، والذي يبين لنا أننا سنبقى أوفياء لهذه الأرض من أجل إقامة دولتنا الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس وحق العودة للاجئين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله في القدس المحررة. بالنسبة لنا ما قامت به الحكومة الإسرائيلية مؤخرا من ما يسمى تشريع لبعض البؤر الاستيطانية، احنا بنعرف اليوم انه هناك 285 مستوطنة في الأراضي الفلسطينية وحوالي 82 ما يسمى بؤرة، وبالتالي إسرائيل تريد أن تشرعن هذه البؤر. نحن بالنسبة لنا جميع المستوطنات غير شرعية غير قانونية، وجميع المستوطنين غير قانونيين وغير شرعيين. وأنا أستثمر هذه الفرصة وجودي هنا وأطالب الاتحاد الأوروبي أن هناك بعض المستوطنين من حملة الجنسيات المزدوجة مأمل من دول الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة أن تطلب من مواطنيها أن يغادروا هذه المستوطنات لأنهم يحملوا جنسيات مزدوجة. وإحنا ردنا على ما قامت به إسرائيل من شرعنة بعض البؤن الاستيطانية. إحنا تعرفوا عندنا قانون يجرم التعامل مع المستوطنات، أقر القرار 2334، وهذا القرار الذي وافقت عليه الولايات المتحدة. احنا سنذهب الى مجلس الامن مرة اخرى من اجل الزام اسرائيل بوقف الاجراءات الاتحادية وعلى رأس الاستيطان من جهة، وكذلك الحال القضايا المتعلقة بالحرب التي تشنها اسرائيل على الجغرافيا الفلسطينية والارض، الديموغرافيا الفلسطينية والإنسان، المال الفلسطيني وحقوقنا المالية، والأهم فوق هذا وذاك وهو الأمر المتعلق بالرواية الفلسطينية.